السلام عليكم ورحمة الله. زبائننا الكرام، جبنا لكم أرخص لابتوب ممكن تلقاها بالسوق، سعرها 65,000 فقط. اللابتوب HP، تجي بنظام Windows 10، منصبي لك بها جميع البرامج اللي من ضمنها مجموعة ال Office ال 2016، ال Word، ال Excel، ال Access، ال PowerPoint، بالاضافة الى اليوتيوب، الواتساب، تليجرام، Google Chrome، كل البرامج الخدميه اللي راح تحتاجها بالدراسة او لتصفح الانترنت. تجي ب RAM 2 وذاكره 16 جيجا، تقدر تضيف لها ذاكره خارجية اللي هو نفس ال RAM مالت الموبايل حتى تزيد الذاكرة مالتها. تجي بعده منافذ، منفذ لل RAM ال SD، ايضا منفذين USB ومنفذ HDMI ومنفذ AUX. الحاسبة تجي بنظام Windows 10 مثل ما ذكرنا، تجيك منصبه مثل ما موضح لك بالفيديو بالضبط، هيك راح توصلك. تحتوي على كاميرا امامية ومايك للاتصال. ال keyboard مالتها يجي عربي انجليزي ليزري، هذا اللون ال silver وهذا اللون الاسود. للحجز ارسل رقمك وعنوانك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.